اللهم نور عليه كبره آمين. اللهم نور عليه كبره آمين. اللهم يا ربي ثبته عند السؤال آمين. اللهم ثبته عند السؤال آمين. اللهم ثبته عند السؤال آمين. اللهم اغفر له وارحمه آمين. اللهم اغفر له وارحمه آمين. وأكرم نزله آمين. ووسع مدخله آمين. اللهم يا ربي نقه من ذنوب الخطايا آمين. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس آمين. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد آمين. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد آمين. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد آمين. اللهم افسح له في قبره آمين. افسح له مد بصري آمين. اللهم افسح له مد بصري آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة آمين. اللهم ارحمه وارحم زوجته التي سبقته آمين. وارحم أهلها المقبرة آمين. وارحم موتانا وارحم موت المسلمين آمين. يا رب العالمين آمين. اللهم ارزق الصبر لأولاده آمين. اللهم ارزق الصبر لأولاده ذكورا وإناثا آمين. ارزق الصبر لجميع أفراد أسرته آمين. اللهم عظم أجورهم آمين. أحسن عزاءهم آمين. ارحم ميتهم آمين. رحمة واسعة آمين. اللهم يا رب اجعل حضورنا معهم آمين. حضور هذه الوجوه الكرام آمين. اللهم اجعل حضورنا معهم بردا وسلاما على قلوبهم آمين. ورحمة لميته آمين. اللهم بارك في الحاضرين آمين. الذين جاءوا من قريب ومن بعيد آمين. لتشيع هذه الجنازة آمين. ونشارك هذه الأسرة فيما حل بهم آمين. أسأل الله أن يبارك فينا جميعا آمين. وفي خطواتنا آمين. وأن يرزق وأن يكتب لنا أجر الحضور آمين. وأجر الصلاة آمين. وأجر الدفن آمين. وأجر الدعاء آمين. وأن يردنا إلى بيوتنا بقراطين من الأجر كما وعدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام. اللهم بارك في الحاضرين جميعا آمين. اللهم يا ربي احفظ بلادنا آمين. اللهم احفظ بلادنا آمين. احفظ بلادنا من كل مكروه آمين. ومن كل سوء آمين. احفظها من مكر الماكرين آمين. وحسد الحاسدين آمين. وظلم الظالمين آمين. وطغيان الطغاة آمين. اللهم احفظها يا ربي في ظل أمير المؤمنين محمد السادس. أسأل الله أن يحفظه آمين. وأن يسدد خطاه آمين. وأن يعينه على كل خير آمين. وأن يحفظه من كل شر آمين. يا رب العالمين آمين. كما نسأل الله أن يعين آمين. جميع العمال وولاة المغربية يعينهم على كل خير آمين. الصالح العم وأن يجعلهم إن شاء الله في الثقة المولوية آمين. يا رب العالمين آمين. اللهم يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين. أيها الأخوة المؤمنون نقول لأبنائه الكرام آمين. كلهم سي حميد وكذلك سي محمد وكذلك العائلة عظم الله أجركم أحسن عزاءكم آمين. رحم الله أباكم رحمة واسعة آمين. وإنا لله وإنا إليه راجعون وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.